اقرأ اقرأ كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ بسم الله عزما سايا وانشر في الأرجاء الهدية وتألق نورا كالنجمة. اقرأ بسم الله الدنيا حقا أملا عزما سايا وانشر في الأرجاء الهدية وتألق نورا كالنجمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ بسم الله الكون علما أدبا فكرا فنا وتعلمه ركنا ركنا وامضي به موفور الهمة. اقرأ بسم الله الكون علما أدبا فكرا فنا وتعلمه ركنا ركنا وامضي به موفور الهمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. مثل الطير يغادر وترى مثل النحلة فوق الزهرة ابحث عن معنى عن فكرة أنشدها في أعذب نغمة. مثل الطير يغادر وترى مثل النحلة فوق الزهرة ابحث عن معنى عن فكرة أنشدها في أعذب نغمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ واكتب في المدرسة أسمى معنى أحلى لغتي وارسم دربا كالأمنية وطبع في آخره بسمة. اقرأ واكتب في المدرسة أسمى معنى أحلى لغتي وارسم دربا كالأمنية وطبع في آخره بسمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ بسم الله تعالى اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ كانت أول كلمة. اقرأ كانت أول كلمة.